جت الحزينة تفرح ما لقتلهاش مطرح، على رأي المثل اللي الناس بيقولوه. سامحوني يا جماعة ان دخلت الفيديو كده، بس والله اللي انا فيه مفيش حد فيه ابدا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وتكونوا في احسن حال. وطبعا اللي بيتابعني من داخل مصر ومن خارج مصر مشرفينه ومنورينه على دماغي، واخواتي وعيلتي التانية، ربنا يا رب يديمكم نعمة في حياتي طول العمر ويخليكم ليا. طبعا الفيديو اللي كان قبل ده كنت انا بغسل الشقه انا وابو مكه، وطبعا انا اتاخرت عليكم في الفيديوهات بس سامحوني، كانت مشكله في النت وكده. هنا طبعا كنت انا بوريك ان احنا خلصنا خلاص الشقه، وهنا كنت بقفل الشبابيك ومفيش اي حاجه، والشفاط ده كنت بقول لكم ان انا لسه هحط له حته كرتونه كده عشان خاطر الفيران، يعني فيران حشرات اي حاجه ممكن تخش، لان انا كنت ساعتها هروح عشان ايه، اجيب نقله من العفش. انا كنت جايبه نقله الخشب لوحدها. هنا طبعا دي اي امنيه اللي انت بتحط ده، دي بودره الصراصير والحشرات والحاجات دي. فطبعا علشان انا داخله البيت جديده، وطبعا الله اعلم يعني باللي كانوا مأجرينه قبل وكده، فطبعا انا خفت من الصراصير والحاجات دي، وقمت جايه جبت بتاعتين كده علبتين، وقلت انا هغرق الشقه كلها، يعني همسك الاركان بتاع الاوض والصاله والحمام والمطبخ وكله، يعني ما سبتش ولا حته الا لما حطيت فيها البودره دي، علشان خاطر لما اجي اجيب الخشب واحطه وانصبه ما يظهر لي الصراصير ولا حاجات من دي، لان انا تعبت في غسلها جامد، لان بصراحه البلاط بتاعها كان صعب جدا، وكان في طينه زي ما انا كنت بقول لكم، والطينه دي طلعت طبعا مع الغسيل وكده، وطبعا مع شغلي بقى على طول باستمرار هتنضف معايا وهتبقى زي الفل. هنا طبعا بوريكم خدت التقيله، ان انا كنت اصلا غاسله التلاجة وغاسله البوتاجاز وغاسله الكوردير وغاسله الالومنتال بتاعي. طبعا الالومنتال بتاعي علشان بيبقى في العالي وكده، فطبعا بيبقى مليان تراب وقرف، فانا كنت غسلته وظبطته ونضفته. وهنا طبعا كنت انا بوريكم ان هنا بقى كنت انا غسلته في الفيديو اللي قبل ده، شوفوا بقى شكله كان عامل ازاي، فكنت مضطره ان انا اغسله قبل ما يتنقل من قلب الشقه. مسكته بقى غسلته بقى، وكنت انا غاسله التلاجة والكوردير والبوتاجاز، يعني ما كنت سايبه اي حاجه لما كنت انا غاسلاه ومخليها زي الفل. وهنا دي كراتين النيش والحاجات دي كلها الصيني كنا احنا مقفلينها. وهنا بقى ايه، انا كنت جايبه في النقله اللي قبل دي كنت جايبه اكياس تقيله كده وحلوه، بس جيت ابص لقيت الاكياس مش نافعه معايا خالص، فانا قلت مفيش قدامي الا البؤج، اجيب كده ملايه او دفايه واقوم لما فيها الهدوم وحاجتي، واقوم ملفها وربطها ومريحه دماغي. ودي الكراتين طبعا ربنا يبارك لهم يا رب، اللي احنا جبنا منهم الكراتين منتحرمش منهم ابدا. جبتهم وجبنا اللزق، وقمنا ماسكين بقى الصين والحاجات دي ربطناها زي ما انتوا شايفين كده، زي ما انتوا شايفين الكراتين شكلها عامل ازاي. طبعا كده احسن بكتير، لان النقله اللي قبل دي كنت حاجته كلها متبهدله واتكسر لها حاجات كتير، وشاشتي الكبيره اتكسرت وما عدتش عارفه ان انا اصلا اصلحها ولا عارفه اعمل بقى حاجه، ومرميه جوه والله العظيم في الدولاب زي ما هي. وبصراحة يا جماعة اللي بيتكسر صعب ان احنا بنصلحه تاني، يعني الحاجة لو باظت ما بترجعش تصلح تاني زي ما كانت، وبيبقى غصب عننا هنعمل ايه. هنا طبعا كنا احنا بننقل كراتين المقفولة وبننقل الخشب. طبعا هيبقى لسه في فيديو ورا ده، سامحوني علشان محبتش برضه اطول الفيديو عليكم، انا حبيت ان الفيديو يكون يعني ايه قصير ما يطولش عليكم في المده وكده، فانا حبيت ان انا ايه هعمل لكم الفيديو ده، وهكمل لكم بقى ايه بكره كده او بعده همنتج الفيديو التاني وهنزله لكم برضه، واحنا بننقل الخشب هناك وبننصبه في الشقه التانية. هنا طبعا بقى ايه كان في عندي اكياس بقى بطاطين كده من النقله اللي فاتت، فسبتها زي ما هي، وكراتين من بتاعه فرحي، حاجات يعني ايه كانت على الدولاب كده زي ما هي. فده كان اخويا معايا ورجع جالنا نفر بالليل، بس جالنا طبعا متاخر. هنا بقى كنا احنا النقله اللي انتوا شفتوها الاولانيه دي كنا احنا اصلا وديناها وجينا خدنا بقى النقله التانية، يعني جينا جبنا الالومنتال، هيبقى حته الالومنتال والكوردير والبوتاجاز والتلاجة يعني بمعنى اصح حاجات من المطبخ كتير، والتربوهات والحاجات دي زي ما انتوا شايفينها كده.
بجد يا جماعة ربنا يعين اي حد عن النقلان والقرف ووجع القلب ده. اقسم بالله الواحدة لو حتة ملك ومقفول عليها، لو اوضة، قسما بالله لو اوضة وحمام ومقفول عليها وبتاعتها تريح الدماغ. هنا اخويا كان قاعد على الحاجة فانا قلت ايه اصوره كده زي ما انتوا شايفين. هنا بقى كنا احنا رايحين نودي الحاجة. متنسوش تحطوا لايك، تشتركوا في القناة، تفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، ومتنسوش تدعوا لي دعوة حلوة يا حبايب قلبي. انتظروا بقى الفيديو الجديد. باي حبايب قلبي.